كيف ترون تأثير المخدرات على الأسر العراقية؟ وهل هنالك قصص مؤثرة حول المخدرات؟ نعم، حياكم الله. طبعا لا شك وبدون شك أنه تأثير المخدرات على مجتمعنا الكريم، المجتمع العراقي المحافظ، ترك آثار جانبية وسلبية كثيرة. ومن هاي المواقف يعني صارت عديد من الحالات، اكو ناس انتحرت، واكو ناس زنت بالمحارم، واكو ناس وصلت اهلها الى الضياع، يعني ناس باعت بيوتها، ناس باعت املاكها، ناس خسرت اموالها، ناس دخلت بجرائم، ناس خربت سمعتها. اثرت حتى على اكو بعض الحالات وصلت الى شاب يقتل امه واخته. كانت في حادثه وعرضت عبر التلفاز، اخته طبيبه يعني كليه طب، وبنت معروفة في المنطقة بحسن سيرتها، وطب للبيت متعاطي ذبح.